إن الشهداء لقد قدموا أغلى ما يمتلكون، قدموا دماءهم الطاهرة من أجل تحرير كل شبر من أراضينا. في السابق قدمنا الشهداء من أجل تحرير المناطق من الإرهاب من داعش، واليوم يعاد السيناريو. الاحتلال العثماني يريد أن يحتل أراضينا، ونحن من هنا من هذه الأرض المقدسة نقول للاحتلال العثماني خسيت، فأننا نحن كلنا شهداء. حتى ينضم إلى قافلة الشهداء الشهداء الأبرار الذين ضحوا من أجل كل شبر من هذه الأراضي. الشهيد الذي دافع عن الإنسانية بروحه وجسده لكي تبقى هذه الأرض طاهرة من رجس كل المعتدين ومن العثمانيون الجدد. قواتنا قوات سوريا الديمقراطية، لكم كل الاحترام والتقدير. كلنا مشروع الشهادة، كلنا وراءكم، وسوف نبقى وراءكم في جبهات القتال وفي الصفوف الأولى. عشتم وعاشة سوريا حرة موحدة تعددية لا مركزية. الشهيد حي لا يموت، الشهيد حي لا يموت.